خاوتي ça mérite ال déplacement والله. Ça mérite déplacement. C'est un endroit واش تقول فيه انت؟ الله يبارك، magnifique. شو le calme هنا، le calme هنا، le calme. Un calme absolu. الله. شو la grande. تسمع غير الفراخ. شو la grande. الله يبارك. ما شاء الله. ربي يحفظها ان شاء الله ويحفظنا. الله. شوف. سيريتها ياسر. سير براحتك. والله c'est magnifique. C'est روعة. واو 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 واو. سبحان الخالق. ها. Qu'est-ce qu'ils ont dit là? Avec toute la franchise. يعني لو كان يحطوا لنا هذه comme carte postale تقول هذه الجزائر. ما تقولش. هذه خنشلة. هذه خنشلة. ها؟ الله. احنا ولادها وما نعرفوهاش مليح. الله يبارك والله. والله يا خوتي c'est مليح تشوفوها. À l'œil nu c'est mieux que الكاميرا ولا la rapidité تاع ال portable. J'essaie de le maintenir doucement. Voilà. C'est extraordinaire. ومازال الخير قدامه. مازال مازال فوق خلاص مازال. ايه. المهم انا الرادياتور تاعنا اليوم نحكي عليه راهو très bien. المرة الجاية نجي footing ما عنديش مشكل. هذه خير من ننساها تحت. يا سيدي هذه داخل ولا تطيح بس عندك قرعه طيح. طيح ما تحسن قرعه شوية وين نحطها؟ داخل ال sac. هاي سبحان الله سبحان الله. هاي بسم الله سبحان الله. اي شوف هذاك واش كبيرة، شوف شوف فيها واش راني نشوف. هذه شوف شوف داير ملويين وكذا. واش يا حسن؟ On est là. حنا اليوم لازم نبروفيتيو من la journée تاعنا comme il faut. تحياتنا اللي يشوفوا الفيديو هذا الجميع sans exception. Voilà. باش تعرف باللي les arbres كامل راهم على hauteur ماهوش كيما تخيلتها. Voilà ولا نتخيل هنا c'est grandiose. D'ailleurs شوف هذا برك. Voilà شوف هنا. Voilà هذا عنده plus d'un siècle. Voilà شوف. Voilà وقف بحذا هذاك، وقف. Attends un moment. وقف بحذا. Mets-toi de côté.